نتحدى اي وحده دير التحلية هذه بلا بيض بلا سكر وما يفيقوش. تحلية من ابن ما يكون، crème brûlée بالقرمشه caramélisée بقوام حريري للكريمه من اروع ما يكون. والمليح فيها كي رايحة تحضريها في وقفه وبلا فرن. هنا في كاسرونه نحطوا زوج كيسان حليب ما يعادل 400 مليلتر، وعندنا 400 مليلتر كريمة سائله ما يعادل ثاني زوج كيسان. نحطوا الكاسرونه ديالنا فوق النار حتى يغليو. من جهة واحدة اخرى رايحين ناخذوا كاس ما يعادل 150 غرام la poudre تاع crème brûlée تاع بقريش اللي راهي تابعه la marque تاع فيزيون، راهي متوفرة بالحجم تاع 300 غرام تاع 2 كيلو، بالحجم تاع 6 كيلو للاخوات اللي يحبوا المشاريع ولا لاصحاب الفنادق والمطاعم. ناخذ هنا 150، اللي ما عندهاش ميزان 150 تمد لكم تقريبا كاس، بالكاس هذاك اللي مالفين كيلو به. كما قلت لكم غير هذاك الحليب و la crème fraîche يرفدوا الغليان، نزيدوا هذيك بودره crème brûlée، نخلطوا 2 دقائق ونفرغوها في les ramequins ديالنا ونحطوها في الثلاجة تبرد. على كل حال هي راهي رايحة تمتم تتماسك. عند التقديم يعني بعد ما تبرد نحطوا عليها شوية سكر عادي ولا السكر البني، وبال chalumeau نحرقوا هذاك السكر، واستمتعوا لي بهذيك القرمشه ال caramélisée هذيك مع هذاك القوام الحريري تاع crème brûlée. صدقوني ولا واحد راح يفيق لكم باللي ما درتوا لا بيض ولا سكر. جربوها وادعوا لي.